لو الحكاية فيها إن فيتو يلا نمشي يلا يا مان يلا انا قلت اصلا من الاول خبر طبعا انا هخش فوق على الزوم ده من اخر كده انت هتعمل ايه اذا كانوا هم قاعدين جايين علشان يقعدوا علشان الناس احنا جايين علشان الناس صح لما الناس قدام منكم انتوا مش فاهمين صح لكن يلا يا شباب يلا يا شباب يلا يا جماعه كل الصحفيين يلا كل الصحفيين يلا واحنا جايين دكتور عبد العظيم الوزير والدكتور عبد الرحيم شحاته والدكتور عبد العاوي خليفه الصحفيين معاهم لما بيحصل اجتماع في سوق العبور كنا بنحضر معاهم من اللحظه الاولى مفيش حاجه اسمها مغلقه مفيش حاجه اسمها اجتماع بعدين مفيش حاجه اسمها بيانات في بعد الاجتماع كله كان بيبقى لحظه بلحظه الناس كلها الحكومه النهارده مجتمعه علشان الناس مش الصحفيين اللي هم همزه الوصل وهينقلوا مشاكل الناس هم اللي بره اغلاق الباب في وجه الصحفيين تعتبره في ايه تعتبره ايه